روتيني اليومي بالعشاء. الكل يحتار شنو يسوي عشاء. اول شي جبت بوتيتايتين، قشرتها مثل ما تشوفون، دا قشر بالبوتيتة. بعدها غسلتها وقطعتها بهذا الشكل. بديت اقطع بالبوتيتة. بعدها ملحت البوتيتة، والبوتيتة طبعا تحب الملح، فلذلك خليت لها ملح هواية. بعدها قليتها على النار. بهاي الأثناء بين ما تتقلى عندي البوتيتة، أنا جبت طماطم مغسولة وقطعتها بهالشكل، وشلت الزوايد اللي ما أحتاجها من الطماطة، وبديت أشيل الزوائد من الطماطة. بعدها جبت ملح وملحت الطماطة، وبعد ما ملحت الطماطة بديت أشيش بيها. راح يبين كل شي عندكم. فتحت الثلاجة وشفت شنو اللي عندي بايت، قلت حرامات ليش أذبه. كنت أنا جايبة من المطعم دجاج، فبقى من عنده نتفته، شلت العظم منه وحميته وسويت أطيب عشاء. هسه راح تشوفون كل شي عندكم يكون واضح وجاهز. هاي بعد ما بديت أشيش بالطماطة. بعد ما شيشت كل كمية الطماطة خليتها على الطباخ تنشوي، وبعد ما انشوت عندي الطماطة صار عندي أطيب عشاء: طماطة، بوتيتة، خيار، دجاج.